شفتو هكذاك عرفت بلي قبلت المراة، قلت لها راك عبالة دخلونا، قلت لها لا، قلت لها خلاص عبد الباسط انسايه، ما تزيدش ديريها كاع في مخك. دعوتك اليوم ليه؟ نوكل عليهم الله، ربي ياخذ فيهم الحق. على عبد الباسط دعوتك اليوم ليه؟ واش نقول لك دوك، واش نقول لك؟ هو مات الله يرحمه على كل حال، هو ما رفدش العلم تاع الياسمبي، رفد العلم تاع الجزائر. هذا هو رفد العلم تاع الجزائر، ما رفدش العلم تاع الجزائر تاع الياسمبي. بصح هذا هو علاه مسكين حقروا علاه زوالي كيما حضروا الخبز ما عندوش، هذا ما عندوش حتى يوكل ولادو.